الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي محمد أحمد حامد محمود قاسم عاقب فاتح شاهد حاشر رشيد مشهود بشير سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي داء شاف هاد مهد ماه ننج النار رسول النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي أمي انتحامي هاشم أبتحي عزيز رحيس عليكم رؤوف رحيم سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي طه مجتبى طاسين مرتزى حاميم مصطفى ياسين أولا مزمل ولي مدثر متين مصدق طيب ناصر منصور سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي مصباح آمر نزازي قريش مزجي نبي التوبة سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي حافظ قامل صادق أمين سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي حسب الله كليم الله حبيب الله نجي الله صفي الله خاتم الأنبياء سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي حسيب مجيب شكور مستسيد رسول الرحمة سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي قبي حفي معنول مأمون حق مبين مطيع رسول الرحمن سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي أول الآخر الظاهر الباطل النبي الرحمن يتيم كريم حكيم خاتم الرسول سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سيد سراج منير محرم مكرم مبشر مذكر مطهر قريب قليل المدعو جعود مخاتم عادل شاهد رسول الرحمن سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي سلام عليك شفيع النبي وما أرسلناك
हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा।